اللهم اجعل جمعتنا هذه جمعة مباركة وتقبل منا فيها أعمالنا واغفر لنا ذنوبنا وارزقنا فيها رحمتك ورضوانك. اللهم إني أسألك خيرا ما سألك به نبيك محمدا صلى الله عليه وسلم، وأعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمدا صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك رزقا طيبا وعلما نافعا وعملا متقبلا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.